السلام عليكم. معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو البروغرام ديال لا كونطابيليتي جينيرال. يعني بالنسبه للاول، يعني كما تعرفوا بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال دوزيام باك، يعني دونك كيتحطوا ثلاثه المحاور. دونك يعني كيتحطوا لكم لي زامورتيسمون، لي بروفيزون والاناليز دو بيلون. يعني بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو بلي زامورتيسمون. يعني كما تعرفوا بالنسبه لهذا الدرس ديال لي زامورتيسمون راه بزاف ديال التلاميذ يعني كيلقاو فيه مشكل بحكم يعني تيكونوا في دي بياج. يعني خصك تعرف كيفاش تتعامل مع هاد الدرس ديال لي زامورتيسمون في الناسيونال. بالنسبه لهاد الدرس هذا يعني دونك فيه 5 ديال لي شابيتر، يعني دونك فيه 5 ديال لي شابيتر. دونك كاين شابيتر ديال لو بلان دامورتيسمون، كاين شابيتر ديال لي زانكوني، واهم شابيتر في لي زامورتيسمون هما دوك لي زانكوني. يعني دونك شنو كنقصد بلي زانكوني؟ هما واحد المجاهيل كيعطيوهم لك هما السؤال الاول. يعني اول سؤال كتلقى في الوطني في لي زامورتيسمون تيكونوا ديال دوك لي زانكوني. دونك حنا غادي نشوفوا هاد لي زانكوني، غادي نشوفوا كل واحد كيفاش كيتحسب. يعني كل واحد غادي نشوفوا الطرق ديالو كيفاش كيتحسب. يعني ما غاديش يبقى عندكم مشكل ان شاء الله في هاد الدرس ديال لي زامورتيسمون ولا في لا كونطابيليتي اون جينيرال. دونك بالنسبه لاول شابيتر كيعطيوكم هما البلان دامورتيسمون. يعني كنظن بالنسبه للبلان دامورتيسمون دونك هذاك راه ساهل، يعني هذاك ما فيهش مشكل. شابيتر 2، يعني بالنسبه لهذاك الشابيتر 2 هو المشكل في لا كونطابيليتي جينيرال في لي زامورتيسمون. يعني لي زانكوني يعني شنو تيقول لك هما؟ يعني مرات تيقول لك مثلا حسب لي لا فالور دونطري، مرات تيقول لك حسب لي لوطو دامورتيسمون، مرات تيقول لك حسب لي لو كيميل دامورتيسمون، ومرات تيقول لك حسب لي لا دات داكيزيسيون. دونك شنو كنقصد بلا دات داكيزيسيون؟ يعني واحد لي موبيليزاسيون كانت تنسى لينا امتى كانت تشرات، هما تيبغوك تحدد امتى كانت تشرات، كتسمى لا دات داكيزيسيون. بالنسبه للشابيتر 3 دونك حتى هو مهم، هما لي دوطاسيون. دونك بالنسبه لي دوطاسيون يعني نعرفوا كيفاش كيتحسبوا لي دوطاسيون. حقاش مثلا باش نحسب لي دوطاسيون خصني نكون عارف واحد لي فورمول ديال لي دوطاسيون، حقاش كل ايموبيليزاسيون كنحسب لها الدوطاسيون ديالها بواحد القاعده اللي كتلائم ديك لا ستركتور ديالها. بالنسبه للشابيتر 4 هو لا سيسيون. لا سيسيون يعني كما تعرفوا دونك ما صعيبش بزاف، ولكن في واحد بياج في الان. هذيك الان هذاك لو نومبر دي موا في ليكريتور ديال سيسيون تما فين تيكون المشكل. يعني ابار ليكريتور دونك راه كنظن واضحه. عاد بالنسبه للشابيتر 5 هو ليتيك. دونك بالنسبه لليتيك هما واحد دو طابلو كنشوفوهم كيتسموا طابلو دي زامورتيسمون وطابلو دي بروفيزون. بالنسبه لهاد ليتيك راه بزاف ديال الاساتذه ما كيخدموش هاد ليتيك مع التلاميذ ديالهم بحكم دونك كنخدم لي كور انديفيدويل مع التلاميذ، راه كنلقى واحد لا بلوبار ديال التلاميذ راه ما كيديروش مع الاساتذه ليتيك. وراه اللي كان تيتفرج فيا راه غادي يكون عارف هادشي اللي تنقول. بالنسبه قلنا الاول شابيتر في لي زامورتيسمون هما لي زانكوني. دونك بالنسبه لهادوك لي زانكوني يعني دونك غادي نسميهم لي زانكوني. يعني دونك باش نفهموهم اكثر، دونك شنو هما لي زانكوني؟ هما واحد المجاهيل كيعطيوك انت تحسبهم. دونك بيان سور ما كيعطوكش تحسبهم كاملين، ولكن كيعطيك يعني كل مره وشنو تيعطيك في الامتحان. دونك شنو هما لي زانكوني؟ دونك اول انكوني هو لا فالور دونطري، يعني خصك تعرف كيفاش كتحسب لا فالور دونطري. ثاني انكوني هو لو كيميل دامورتيسمون باردون. دونك شي كامل غادي نشوفو. بالنسبه للانكوني الثالث هو لا دات داكيزيسيون. يعني غادي نوليو نعرفوا كيفاش كتحدد واحد لا دات داكيزيسيون. دونك فاش نقول لا دات داكيزيسيون يعني كيف ما قلت لكم هاد لي موبيليزاسيون ديجا انا شريتها ولكن تنسى عليا امتى كانت تشرات. دونك حنا تيكون الدور ديالك ولا تكون انت مطالب انك تحدد هذيك لا دات داكيزيسيون، يعني لا دات دونطري. عاد بالنسبه للانكوني الرابع هو لوطو دامورتيسمون. دونك لوطو دامورتيسمون يعني دونك هادو هما يعني اول حاجه غنبداو بها هما لي زانكوني. دونك ندير واحد التذكير بيان سور شنو هما لي زامورتيسمون. دونك شنو هما لي زامورتيسمون؟ دونك يعني بالنسبه دونك فاش نقول ان بيان، دونك شوفوا معايا مزيان. دونك فاش نقول ان بيان دونك راه كاين ان بيان يعني كيتسمى كاين واحد لي بيان امورتيسابل وكاين دي بيان نون امورتيسابل. يعني ردوا معايا البال. دونك راه كيف ما قلت لكم في الاول بالنسبه للبروغرام ديال لا كونطابيليتي جينيرال في دوزيام باك دونك جيستيون ايكونوميك ماشي جيستيون كونطابل، جيستيون ايكونوميك. يعني شنو عندكم لي زامورتيسمون، عندكم لي بروفيزيون، وعندكم لاناليز كونطابل. يعني دونك غادي تحاولوا تضبطوا معايا، انا غادي نمشي معكم ايطاب بار ايطاب. دونك غادي تحاولوا نتوما تضبطوا معايا دابا لي زامورتيسمون. يعني ثلاثه المحاور بالنسبه لشحال من واحد تيسول، يعني شحال من واحد تيبقى يسولني واش لا ريغولاريزاسيون دو ستوك كاينه في الوطني. لا ريغولاريزاسيون دو ستوك ما كايناش في الامتحان. لا ريغولاريزاسيون دو ستوك يعني اول حاجه بديتو بها في لي زامورتيسمون في الدرس ديالكم شنو هي لا ريغولاريزاسيون دو ستوك. هذيك لا ريغولاريزاسيون دو ستوك ما كايناش في الامتحان. الامتحان كيبداو لك من لي زامورتيسمون. راه اللي تيخدم وطنيات راه عارفين واش كنهضر.
راه في الوطني ما عندكمش لا ريغولاريزاسيون ستوك. شوف ماشي تيعني اننا ما عندناش ما نقراوش الدرس، لا، راه بالنسبه لهذاك الدرس الاول اللي خدمته ديال لا ريغولاريزاسيون ستوك شنو شفتو فيه؟ كنا شفنا كيفاش كتحسب ديك لا فارياسيون ستوك، يعني ستوكاج ودي ستوكاج. كنا شفنا واحد 3 القواعد الا رديتو معايا البال، دونك اللي كيخدموا معايا راه عارفين علاش كنهضر. كنا شفنا واحد 3 القواعد: achat de marchandises, achat revendu de marchandises و achat consommé دي ماتيري فورنيتور. دونك كنا شفنا كيفاش تيتكونطابليزا لو ستوك، كيفاش تيتكونطابليزا ستوك فينال، كيفاش كيتكونطابليزا ستوك انيسيال. من بعد كنا شفنا كيفاش كيتابلي السي بي سي والبيلون والبالونس. يعني هادشي اللي كنا شفنا. شي بالنسبه لهذاك الدرس ديال لا ريغولاريزاسيون ستوك راه ما كيتحط لكم من داكشي حتى حاجه. هذاك يعني اللي مشى معايا واللي خادم معايا لا كونطابيليتي راني عارف علاش كنهضر. بالنسبه للشابيتر ديال ستوك في لي بروفيزيون، يعني كيف ما تتعرفوا بالنسبه لي بروفيزيون فيه 6 ديال لي شابيتر. كاين واحد الشابيتر 2 ديال ستوك. شوف داك الشابيتر 2 اللي كاين في لي بروفيزيون راه تما عاودنا ستوك، راه تما عاودنا حقاش شنو خصني انا نعرف. خصني نعرف غير كيفاش تيتكونطابيليزا ستوك، يعني كيفاش كندير الكونستاتاسيون، كيفاش كندير الانيلاسيون، كيفاش كنسجل نوفيل بروفيزيون، كيفاش كنسجل تندير الانيلاسيون لونسيان بروفيزيون. يعني بالنسبه للبروغرام ديال لا كونطابيليتي حاولوا تبداوه من لي زامورتيسمون. لا ريغولاريزاسيون ستوك راه ما كايناش في الوطن. راه شحال من واحد كيسولني راه لا ريغولاريزاسيون ستوك ما كايناش في الوطن. دونك شوفوا معايا هنا، دونك قلنا بالنسبه لي بيان كاين دي بيان امورتيسابل وكاين دي بيان نون امورتيسابل. دونك شنو كنقصد بلي بيان امورتيسابل؟ دونك بالنسبه لي بيان امورتيسابل يعني هما شي حوايج يعني قد ما انا كنستعملهم. دونك شنو كيوقع لي؟ دونك قد ما انا كنستعملهم راه لا فالور نيت دامورتيسمون ديالهم كتهبط، ولكن الكيميل دامورتيسمون ديالهم كيطلع. دونك شنو كنقصد بالكيميل دامورتيسمون؟ الكيميل دامورتيسمون هو داك مجموع الارباح، يعني هذيك لي موبيليزاسيون من بعد ما استعملتها شحال رجعت ليا ديال الفلوس. هذا هو لامورتيسمون. لامورتيسمون هو قد ما انا كنستعمل شي حاجه راه القيمه ديالها في السوق كتهبط، يعني راه الثمن بشحال شريتها راه ماشي هو الثمن شحال كتسوى من بعد استعملتها. يعني راه قد ما انا كنستعملها راه القيمه ديالها كتهبط، ولكن راه في نفس الوقت كترجع ليا الفلوس. ياك فهمتوا معايا؟ دونك شنو هما لي زامورتيسمون؟ مثلا دابا عندي مثلا انا طاكسي، عندي طاكسي مثلا كريمه، وعندي طوموبيل ديال ليكسبلوطاسيون بيرسونيل. هذاك الطاكسي راه ايموبيليزاسيون امورتيسابل. علاش؟ حقاش هذاك الطاكسي قد ما انا كنستعملو راه القيمه ديالو في السوق راه كتهبط، يعني راه الثمن بشحال انا كنت شريتو راه ماشي هو الثمن من بعد ما استعملته واحد العام. يعني راه القيمه ديالو كتهبط، ولكن راه في نفس الوقت راه كيرجع ليا الفلوس. يعني شنو كندير؟ قد ما انا كنستعملو القيمه ديالو كتهبط في السوق، ولكن كيبقى يرجع ليا. يعني تتكون واحد لا ديوري في لي زامورتيسمون تتسمى لا ديوري دامورتيسمون، ولا كتسمى لا ديوري دو في. دونك شنو هي لا ديوري دامورتيسمون؟ هي ديك المده اللي غيدوزها عندك داك الكاميون ولا ديك لا ماشين باش ترجع لك فلوسها. حقاش هاد لا فالور نيت دامورتيسمون كتبقى تهبط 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 حتى كتوصل للزيرو، وهذه كتبقى تطلع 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 حتى كيوصل الفالور دونطري. يعني مثلا دابا هذاك الطاكسي راه قد ما انا كنستعملو راه القيمه ديالو كتهبط في السوق، ولكن راه كيرجع ليا الفلوس. هذيك الفلوس اللي كيرجعها كنبقى نخزنها. دونك كتسمى الكيميل دامورتيسمون. يعني دونك هذا هما لي زامورتيسمون. اما بالنسبه لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل، دونك شنو هما لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل؟ هما العكس ديال لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. هما دوك لي زيموبيليزاسيون اللي قد ما انا كنستعملهم لا فالور نيت دامورتيسمون ديالهم كتهبط والكيميل دامورتيسمون ديالهم كيهبط، يعني ما كترجع لك والو. مثلا انا عندي واحد الطوموبيل مثلا ديال ليكسبلوطاسيون بيرسونيل، هذيك راه غير يعني كنستعملها القيمه ديالها راه كتهبط، ولكن ما كترجع ليا حتى شي حاجه ديال الفلوس. هذاك هو الدرس ديال لي بروفيزيون. هادو هما لي بروفيزيون. يعني دونك شنو هما لي بروفيزيون؟ شي حاجه انت كتخسر فيها، لحقاش اصلا كلمه بروفيزيون كنقصد بها بيرت، يعني خساره، ولا كتسمى ديبريسياسيون، يعني هذيك كنقصد. اما لي زامورتيسمون لا، هذا انا كنستعملو تربح فيه، يعني قد ما انا كنستعملو راه كيرجع ليا الفلوس. اما بالنسبه لي بروفيزيون شي حاجه قد ما انا كنستعملها كنخسر فيها. دونك هادو كيتسموا لي بروفيزيون. دونك حنا بالنسبه للدرس ديالنا هما هادو، يعني بالنسبه للدرس ديالنا هما هادو، يعني الدرس ديالنا هما لي زامورتيسمون. غادي نعاود. دونك شنو هما قلنا لي زامورتيسمون؟ دونك هذا امتى كيتسمى بيان امورتيسابل؟ الا قد ما انا كنستعملو القيمه ديالو كتهبط. الا كان هذا قد ما انا كنستعملو القيمه ديالو كتهبط ولكن كيدخل ليا الفلوس، دونك هذا كيتسمى بيان امورتيسابل، هو الدرس ديالنا. اما شي حاجه قد ما انا كنستعملها غير كنخسر فيها، يعني القيمه ديالها كتنزل في السوق ومع ذلك كنخسرها، دونك كيتسموا لي بروفيزيون. دونك يعني بالنسبه لاول شابيتر غادي نبداو فيه هما لي
زامورتيسمون. غادي نعاود يعني دونك حنا درت لكم هذا الفيديو دونك كوم انتروديكسيون بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال. دونك قلت لكم عندكم لي زامورتيسمون، لاناليز كونطابل، دونك عندكم لي زامورتيسمون لي بروفيزيون لاناليز كونطابل. يعني ثلاثه المحاور هما اللي تلقاو في الوطن. اللي تيخدم وطنيات ولا اللي تيخدم معايا راه عارف علاش كنهضر. بالنسبه للدرس ديال لي زامورتيسمون يعني قلت لكم فيه 5 شابيتر. بالنسبه للشابيتر الاولى ديال بلون دامورتيسمون هذاك دونك ساهل. شابيتر 2 هو اهم شابيتر في لي زامورتيسمون هو هذا، يعني اصعب شابيتر في لي زامورتيسمون هو هذا، هما لي زانكوني. عاد بالنسبه للشابيتر 3 هما لي دوطاسيون، يعني كيفاش كنحسب واحد لي دوطاسيون كيفاش كنسجلهم. يعني باش نحسب لي دوطاسيون خصني نستعمل واحد القواعد. عاد الشابيتر 4 هو لا سيسيون، دونك السيسيون هو البيع، يعني شي حاجه ما كنخليش حتى كتكمل ديك المده ديالها كنبيعها قبل من لا دات ديشيونس، هذا كيتسمى السيسيون. وراه في التمرين ضروري كيعطوكم واحد لي موبيليزاسيون سادي، داكوغ. دونك هنا من بعد كاين اخر شابيتر هو تيتسمى ليتيك، دونك كيتسمى ليتيك، دونك تيتسمى ليتيك يعني واحد سو سون دو كا دو سانتيز، يعني واحد دو طابلو كنديرو فيهم كاع داكشي اللي حسبنا ديال لي زامورتيسمون، داكوغ. دونك كنتمنى نكون عطيتكم واحد لانتروديكسيون جينيرال على لي زامورتيسمون. دونك حاولوا تتبعوا معايا في لي فيديو، دونك راه غادي نحاول نبسط لكم هادشي لو ماكسيموم. بالنسبه للفيديو الماجي ان شاء الله يعني غادي يكون مورا هذا. دونك غادي نحاولوا نبداو باول شابيتر هما لي زانكوني.